السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هذا الفيديو الثاني تصوير راح اراويكم. راح نصعد الطابق. قواك الله. طبعا هاي من فوق، شوفوا هذا الدرج. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذا كله جامع راح يصير هنا. هنا هاي قعدات. احلى شيء هذا، شوف هذا. طبعا الأرضية كلها خشب، كلها مصبوغ، وهاي راح يتلمع اليوم. اليوم هذا كله يتلمع. هاي كلهن جلسات هنا يصيرن. هذا هاي جلسة هنا هم. هذا طبعا هنا هاي الفتحات، بس هنا راح يصير زرع اصطناعي. هاي الفتحات كلهن هاي هنا زرع اصطناعي راح يصير. وهاي الفتحات كذلك هنا، هاي الفتحات كلها راح نجيب صناديق نفساي واكبر. هاي كلهن الفتحات هنا كلها زرع راح نزرع هذين. شوفوا ايش قد هاي كلها على طولها كلها زرع. هذا الديكور، هذا درج هنا، هذا درج. مثل ما قلت لكم هذا راح يجي زرع اصطناعي. هذا الكوخ حلو، مدخني. بس هنا مو زرع اصطناعي، هنا لا، يجيبون شتلات ويزرعونهن. هاي القياسات ماخذين على هاي الصناديق. انتبه يا تطيح جيتك.